السلام عليكم حبيباتي غالياتي، كي راكم؟ توحشكم حباباتي وصحاباتي وامهاتي وخالاتي وبنياتي وخواتاتي. عدنا الى الروتين اليومي خواتاتي. كما كنتوا تشوفوا بعد ما فوتنا رمضان ان شاء الله ربي يتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا اجمعين حبيباتي. ولا راه صايم ان شاء الله ربي يتقبل منه بمزيد من مغفرة واجره وثواب يا ربي. والله ان شاء الله ربي يكبرنا على الطاعة يا ربي. هذه هي اليوم جيتكم فيديو خفيف ظريف خواتاتي، كما راكم معودين الخبز تاعي يعني نديره معاكم، راكم متعودين عليه. ندير انايا رطل تاع فرينه هنايا، درت مغرف تاع خمارة ومغرف تاع سكر وشوية تاع ملح ونخلط. هذا خبز اقتصادي 100%، ويجيكم الشيرات ما تامنوش عقلكم، والله لا يجي روعه. des fois حاجة كي نقلشوها ما تجيش شابه، بصح كي ما نقلشوش تجي شابه. انا ما قلشتهاش اليوم، درته كيما هكا غير بالماء وخلطته vite vite خواتاتي. هو السر تاعه هذا تخليه شوية مطلوق و en même temps تخليه يطلع deux fois trois fois، ايا هو يطلع وتهودي وتعاودي deuxième fois troisième fois عاد باه نقرصه ونديره يطلع ويجي خبز شباب خواتاتي. بالمناسبة انا ما كانش عندي سميد شيرات، كان فرينه كاينه كنت راني نرون بها، وانا الخبز تاعي نبغي كي نقرصه نديرها بالسميد يجي شباب. انا ما كانش عندي سميد درته ب la chapelure وجا خواتاتي جا شباب، والله لا جا شباب خواتاتي. كيف فوتوا العيد يا درا؟ كاش صلة الرحم، كاش الجمايع، surtout رانا عارفين كي نتلاقاو في الدار تاع الوالدين. يا ربي ربي يخليهم لوالديهم اللي عندهم واللي ماتوا اللي فقدتهم، نقول لهم ان شاء الله يجعل قبرهم روضة من رياض الجنة. خواتاتي كيما حنا تلاقينا انا خواتاتي عند بويا مسكين ربي يحفظه ويخليه، فوتناها غاية وما كانش الشيرات، ما عنديش الوقت للتصوير، ما عنديش الوقت كاع في الدار التصوير والله العظيم ما عندي خواتاتي للاسف، ما نجمش نصور parce que الدار معمرة راكم عارفين، والحباب دا داخل دا خارج، وما عنديش والله ما عندي تصوير خواتاتي، ما كاش كاع قاعد والو. معليش جبتكم خواتاتي كيما كنتو تشوفوا كان الخبز تاعي تخلوه شوية مطلوق، هذا هو السر تاعه. وغادي نجيكم هنايا طبق اقتصادي تاني، غادي نوريكم طبق، غادي نوريكم غير الاقتصادي en même temps الصيفي، parce que الصيف راه داخل. راه نحوسو يا خياتي وديك الكوزينة، ها هاد الكوزينة ماشي باغية تطلقنا والو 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 خواتاتي. معليش درتكم طبق اقتصادي كما قلت لكم، زوج حبات تاع دنجال وثلاث حبات تاع بطاطا. كيما كنتو تشوفوا هذاك الدنجال قطعته بتيدي كيما هكا، قلت الحبة كاين شي عباد اللي قلبهم راه مسوس والله العظيم، كاين اللي قلوبهم الدودة راهي دار فيه راني نقي فيها. معليش نقلع على هذيك السوسه لحالها. درت زوج حبات تاع دنجال الشيرات وثلاث حبات تاع بطاطا. هذا مكان ويجي شيرات همل هنا مزواتن وبراقيق نحوسو غير حاجة خفيفة، والله نكملها من ديك الماكلة، نحوسو حاجة ليه ليه وانتي كملتي ونضتي على روحك. وحنا مازال قدرة حريتها هي مصوبة في الغاز يا خواتاتي، راني ندير في الكغاتان ساهل وحي راهي تبقبق من ريحته، ريحة الريحة وداك القزبر من يكون جديد غير سكتو الشيرات. ان شاء الله ربي يدومها نعمة عليا وعليكم اجمعين، وما يحفظها ويحفظها من الزوال، وما يحفظها من الزوال، وما يا ربي ما يخلي حتى حاجة، ما يحملها حتى محتاج يا ربي. كما كنتو تشوفوا كنت نقيت ديك البطاطا تاعي هايلة بدل خلطه خرط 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 بها تجيني facile ساهله خواتاتي. خرطوها كاع ثلاث حبات تاع بطاطا مع داك زوج حبات تاع الدنجال، وداك الدنجال نديرو فيه شوية تاع الملح. شفتو الدجاج كي نديرو فيه الملح يطلق داك الماء تاعه وديك المرورية تاعه كاع تروح. كيما قلت لكم راه فيه غير البطاطا، ما فيه والو، ni لحومات ni شحومات ni والو، غير البطاطا والدنجال. هاي راح رمضان وراح خيره وراح بركته، قبل العام الجاي ان شاء الله يا ربي. كما كنتو تشوفوا ثلاث حبات بطاطا وزوج حبات دنجال، ودارت لي plat ولا اروع خواتاتي. جا واحد الطبق غادي نقول لكم بنين بنين وشباب واقتصادي. حنا الحاجة اللي نبغوها هي اقتصادية. شل ديك البطاطا تاعي كما كنتو تشوفوا خواتاتي. مناسبة لكل اللي راه مريض ان شاء الله ربي يشافيه. مناسبة عندي خويا مسكين راه مريض، ربي يشافيه وادعوا له. اللي شافت كاع الفيديو تاعي تدعي له. والله المرض، والله خواتاتي والله المرض واعر، المرض واعر والسبيطارات واعرين، عندكم ما تسلطيش عليه السبيطار. والله لا يشافي كل مريض والله العظيم. وهذه البطاطا بعد ما قطعتها كيما هكا درتها في الماء. وهذاك الدنجال ما عنديش غير زوج حبات تاع الدنجال، هذا مكان خواتاتي كيما راكم تشوفوا حبيباتي. ونقلي ديك البطاطا تاعي، نقدر نقليها صفيها من الماء، نملحها شوية ونقليها كيما راكم تشوفوا كيما هكا، تخليها تقلى شوية شوية مليح. بعد ما قلعت البطاطا هي لا قلات، دروك غادي ندير الدنجال تاعي كيما هكا، تاني نخليه يتحمر مليح. هيا نوجد له papier cuisson، نحطه هاليكو papier cuisson. والله راني مخلخله خواتاتي، papier absorbant ما ديروش عليا. نخلوه يشرب داك الزيت. شوفوا شي جربتوها ولا ما جربتوهاش؟ شفتوا في رمضان الطابله تجيب بركتها وخيرها وتجي مزوقه، بصح فات رمضان رانا في شوال، بصح ما تجيش كيما تاع شهر رمضان، مانيش عارف علاش. وراه تعيي تسوي فيها بصح ما تجيش ديك البنه تاع رمضان، دوك التراويح وكاع والله. المهم الحمد لله يا ربي، نصومو شهر، قلت لكم نصومو شوال، يا ربي يتقبل منا. نمرسو ديك الطماطيس تاعي، نخلوها شوية تتجمر كيما هكا. ودرت فص تاع توم صغير وشوية طماطيس تاع القوطي كيما هكا، ساويها. غادي نزيد عليها شوية تاع ماء، هذا مكان ما تنشفليش la sauce كيما هكا. قلت لكم طبق vrai ساهل خواتاتي، كي تكوني عايه وبحثت لك وعندك زوج حبيبات دنجال يتلاوحوا في داك الفريجه، تشوفوهم تكمشوا وشبنوا وبداو التجاعيد فيهم، جبدوهم وديروهم كيما هكا. لا كانوا تقلوهم وديروا la sauce، ولا كانوا كيما راكم تشوفوا هذا الطبق. انا دوز حبه دنجال صاي بداو يكبروا التجاعيد، بداو يبانوا فيهم الفريجيدير، هيا جبدتهم وخفتهم لا يضيعوا. ها واحد كي يكبر صاي التجاعيد، ها صاي. ها والله خواتاتي كبرنا على فراش الطاعة يا ربي. كما كنتو تشوفوا كيما هكا راهي تبقبق. غادي نزيد مغرفه كبيرة ونزيد غير شوية تاع فرماج، مغرفه فتاته، هذا مكان. نحلها في ديك la sauce، طلقت واحد البنه يا واحد الشيات يا خواتاتي ما تامنوش عقلكم، والله لا جا شباب كيما هكا. نحل داك الفرماج في la sauce tomate، نحلها مليح. déjà اصلا الفرماج غير نديروه حاجة حامية صاي يطلق، درته في la sauce ها راه بدا يطلق، راكو تشوفوا. و même temps مع نخلطو تاني. والله ما يا مازال راه التعب تاع رمضان يولي علينا مازال. انا ولادي والله مازال راهم يرقدوا. انا بنتي لما تجي مقرايه تامنوا بلي مشيت على 12، قالت لي نرقد، مازال يحسب رمضان مازال. قلت لها خالتي كيف ترقدي؟ دوك يجي وقت قالت لي صعب ما غير شوية نرقد ونروح نقرا. قلت لها حي عليا والله مازال التعب تاع رمضان راه فينا والله. وهذاك الدنجال اللي قليته خواتاتي، وداك زوج حبات مساكين شبنو في الفريجيدير جبدتهم، هذا ما كان هذاك اللي كان عندي. نتوما اللي كان عندكم زيدوا الدنجال، زوج حبات تاع دنجال وثلاثة بطاطا. هيا خلطتهم، قال لك خلطها تصفى، خلطتهم هيا اللي خلطها جلطها تجي شابه، قال لك تخلطيها تجي شابه وتجي بنينه كيما هكا. خلطيها حاجة اللي عندك ديريها والله. ها صاي فات رمضان ما نتقلشوش، اللي كاينه ناكلوها، لا عندك courgette تاني خلطيها، اللي كاينه خلطيها كلشي صاي. هيا ودمري لهم، عياو ياكلوا عياو ياكلوا ما يشكروا ما والو، ياكلوا يقول لك لا ديك لا ديك. هيا لما خلطيها لهم حطيها لهم في طبسي وهني روحك والله. راك غير المراة اللي تحسن عاون المراة، حنا حسنوا عاونوا بعض مع بعض. شوفوا قاعد بقبق، شوفوا داك الفرماج مطلق في ديك la sauce كي ولا، شوفوا راه بقبق واحد البنه، راني نقول لكم ماشي جات روعه. وال fromage râpé ماشي ضروري، عندك صحة ما عندكش معليش، ولا بغيتي تاني تفكسي فيها البيض تاني معليش. انا ما بغيتش ندير بيض، درت غير شوية تاع fromage râpé هكا فوقها، وغادي نطفي الغاز ونبلعها بالبلاع ونخلي داك غير ديك la vapeur وداك الحمان هو يذوب داك ال fromage râpé، ورابيته بالرقيقه باه بالخف يذوب معايا كيما هكا. كنت تشوفوا بلعته غميت عليه وخليته طفيت الغاز، ايا ونخليه يذوب. وها هو الخبز تاعي خواتاتي، شوفوا كي جا، شوف جا كي البالون. شوف والله لا شيلات لا رمته سميتك كملي، هيا قلت رمته في la chapelure، رمته في la chapelure اللي كنت تحسبوا عطية في الكوشة تاع العرب. خيتك ديك الكوشة تاع العرب راهي ديك البنه، حي عليا ديك البنه راحت راحت والله العظيم. غادي نحلها قدامكم بالك تقولوا يجيني معجن ولا، والله انا خبزي والله ما يجي معجن، وسقسوا لك الهوا عندي. شوفوا كي يجي، شوفوا الشيرات يجي، راني نقول لكم على ما شيرات. Surtout في الصيف انا ندير غير خبيزات غير صغار كيما هكا، وندير خبيزات غير صغار، ندير ساندويتشات هكا كي نجو رايحين للبحر ولا صافي، يجي روعه روعه، يجي شباب الشيرات. الحمد لله يا ربي، الحمد لله على النعم والحمد لله على الصحة. ولا كي تغدي السبيطار تقولي تحمدي ربي صباح le fait غير نحلو عينينا déjà beaucoup، قولي الحمد لله. واحد كي راه بصحته ينوضو كاع، والله رانا في نعمة كبيرة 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 كبيرة، الحمد لله يا ربي. صباح عشية ها كما كنتو تشوفوها، راه داك الكغاتا تاعي كي طاب، غادي نحطها قدامكم في الطبسي، وجا شباب كلاوه وعجبهم كما كنتو تشوفوا هكا. انا نجبو ناكلو غير في المقله كيما التراكه، غير في المقله، وقلت لهم يا غمسوا نوضوا. بعد قلت لا، احنا ماشي موالفين هكا، احنا موالفين نحطو في الطبسي وناكلو، ماشي موالفين ناكلو في المقله احنا، تراكا وهم ياكلو، احنا لا، نحطو في الطبسي وناكلو بالهمه والشنا. ها ناكلو في المقله، احنا جينا bizarre وناكلو في المقله كيما هكا. حطيته، شوفوا كي جا شباب، راه فرمج ومشخشخ، ما تامنوش عقلكم، جا شباب، جا روعه. خواتاتي جربوه، واللي شافت الفيديو تاعي ما تنساش ديري j'aime. حوجي ها هما لكم، ها راكم راقدين ولا رمضان فات، ها نوضوه. والله ما كان j'aime يتفرجوا، ما كان j'aime les commentaires شباب، ولا في ميزان حسنكم الرابحين، ماشي انايا، في ميزان حسناتكم. راكم تشوفوا كي جا شباب خواتاتي، والله لا غير جربوه. لا عندك لا بغيتي ديري courgette بلاصة الدنجال ولا تاني ال courgette تاني حلوه، طلق البنه شابه كي تقليها. راكم تشوفوها ورا خبز تاعي قارع، كما كان الخبز تاعي راكم متعودين عليه الشيرات. ايوا خواتاتي وسلام خواتاتي، وما تنسوش j'aime و like حبيباتي.